المسابقة الجوائز الحمد لله حصلنا على 6 ديال الجوائز الاولى، يعني في جميع الاصناف اللي منها البلجيكي الازرق، منها la blonde d'Aquitaine، منها الليموزين، منها la parthenaise، ومنها la piémontaise، ومنها الصنف الصغير اللي ما كيتعداش العمر ديالو 18 شهر. اللحوم هما كلهم هاد الفصيلات اللي عطيتكم كلهم هما متخصصة في الانتاج ديال اللحوم الحمراء، هما اللي قلتهم لك دابا الاسماء ديالهم اللي شرت لهم. وهاد الابقار كتمتاز بالخصوبه، كتمتاز بالولادة السهلة اللي كتولد بوحدها، وكتمتاز بواحد الزيادة في اليوم اللي تقريبا كاين بعض الفصيلات اللي كتزاد فيها 2 كيلو 200 في اليوم. لا كانوا معايا ناس اخرين، ولكن الجوائز الاولى حصلت عليهم انا، او الاولين 6 كامل اللي خديتهم كاملين في جميع الاصناف، وخدينا اربعة ديال الجوائز الثانية وثلاثة في الثالثة ان شاء الله.